عم بلعب game solo squad وطلعت وحده بوشي اسمها لوليه، على السريع نوكتها واخذت منها 100، رحت لعندها وفنشتها يا شباب. واليوم شغال دحش السيف يا حباب، طلع رفيقها يفزع لها، على السريع نوكته ودحشت له السيف بطيبة قلبه، لوته واخذت سلاح وهجم علي واحد وشكله مو مرتاح، سناولته ب headshot بال MP 40، فنشته وقلت له لا تقرب على حارتي. فعلى السريع بش علي باقي الشباب ومن الرعبه نطيت من الشباك. قام لقيت واحد عم يبوس الحيط، قلت له شو هالحركات والله عيب، نوكته على السريع وفنشته ودحشت له السيف بطيبة قلبه. فتت دغري على البيت، لقيت واحد جعباله ياكل زعتر وزيت، حاولت نوكه ما قدرت وبالثلجه سكرت. على السريع طلعت له من فوق وسحبت له ال MP 40 وبربرته وقلت له ما تطلع صوت، ومن قوة النت عنده من بعد ما مات سكر الثلجه الحباب. فنشته ورايح بامان على الماكينه، احزروا مين طلع بوشي؟ طلع الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. فشغلت له اوريون على السريع وقلت له اعطيني راسك يا حبيب. فنشته وضل اخر اثنين من squad ه، فقلت لهم على السريع رح اورجيكم الشامي وحركاته. نقص لي دمي اخونا وسناولته بهدين وقلت له من الدعاء لا تحرمونا. حاول رفيقه يغدرني من على اليسار وهذا اخر واحد من ال squad. شغلت له اوريون وبشيت عليه، ومن بعدها شغل لي الشجرة العينتين، حطيت له ثلجه وسكرت له الباب وقلت له تعال لعندي رح ورجيك شغله تعجبك يا حباب. سناولته بهدين بال MP 40 وبشيت عليه وقتلته وقلت له لا بتقرب على حارتي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.